عادش امان، ما عادش يداووك على قاعدة، ما عادش تمشي تداوي، تعدي وتدفع ال 5000، تدفع ال 4000، تدفع ال 15000، يقول لك بال 11000، بال 12000، وزيد يعطيك الورقة يقول لك برا خذ البر برا ال pharmacie. انا بيدي عندي الحساسية وعندي الدم في الشحم وعندي البرد في ركبي، نمشي نجي نعدي في المصحه يقول لي برا امشي يعطوني كان الورقة، نعدي نعمل التحليل نعمله ب 13000، نعمله ب 14000، نعمله حتى ل 30000. ما عادش مسيقين الطب. نقول لك يقول لك الطبيب بالفلوس كبلاش. تو نعدي معناها نمشي نلمد حالي وحوالي ونعدي بالفلوس، ناخذ ورقاتي بالحاضر وكل شيء بالحاضر، ولا نمشي نعدي تو برك هاني جاي نعدي، هاي ورقتي، هاي هاي بنتي، هاي هاي تو قداش فيها نشهر، ونا عيني حشك فيها الذبانات من داخل باش يعملوا تنظيف العيني. قداش فيها تو ذي؟ فيها 7 شهور. جيت تو قلت لها راهي الورقة نظري، راهي عيني هذه مانيش نشبح بها بالباهي. قالت لي يا مدام هذاك هو الموعد نتاعك يا اختي، كان ما عجبكش. ولت شيء غريب، ما عادش مواطنه، ما عادش الرحمة، ما قعدتش الرحمة كما قبل، وثيقة قال كما قبل بنيتي ما قعدتش، حتى عبد كبير معناها تبجل وانت وغيرك وغيرك، ما عادش بنيتي. لا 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 لا، ربي ان شاء الله يعطيهم بالوقت الطيب وربي يهبط لهم الرحمة، وهكا هو هذا العبد ما يقول.